محمد صلى الله عليه وسلم. قراءة حديثة في سيرة رسول النور والسلام، الدكتور حسين غباش. ومنذ أن فتحت سورة اقرأ الباب لولادة المعرفة والعلم وأعلنت الفجر المحمدي، بدأت دعوة الإسلام إلى إعمال العقل في الدين كما في الحياة. اقرأ هي الدعوة لأولي الألباب، أي لذوي العقول. ثم تتوالى بعد ذلك العديد من الآيات التي تشير إلى ضرورة التفكر والتدبر في الإسلام. وقد طرح القرآن بعضها بصيغة الاستفهام أو التحفيز، مثل قوله تعالى: قل هل يستوي الأعمى والبصير، وقوله تعالى: أفلا تتفكرون، وقوله تعالى: أفلا تعقلون، وقوله تعالى: أفلا يتدبرون، وقوله تعالى: إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون، وقوله تعالى: قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون، وأخيرا: فما لهؤلاء القوم لا يكادون يفقهون حديثا. ثم ألا يمثل أمر الله لا إكراه في الدين قد تبين الرشد من الغي هذا النص الصريح؟ ألا يمثل تكريم العقل وتفعيله في الإسلام؟ وبالتالي ألا يمثل رفض الإسلام لأي صنف من صنوف الإكراه في الحياة قاعدة سماوية ثابتة لمفهوم الحرية في الإسلام؟ لقد جعل الله الإنسان خليفته على الأرض، ولا يمكن لمن كرمه الله بهذه المهمة الكبرى أن يجرده من حريته. والإنسان في الإسلام مخير، إذن هو حر، فلا خيار لمن لا حرية له. والإكراه هنا كلمة عامة وشاملة، وإذا كان لا إكراه في الدين فبالأحرى ألا يكون لا إكراه في كل شيء من عبادات وعادات ومعاملات. والإكراه ممقوت عند الله، ولذلك يتنافى روح الإسلام السمحة. والدعوة إلى إعمال العقل تتضمن بالضرورة دعوة إلى إعمال الإرادة الحرة، لأن العدل الإلهي يشترط أن يكون الإنسان حرا، أي حر الإرادة. ولذلك فالإكراه يتنافى ومبدأ القضاء والقدر، لأن من هو مكره على فعل ما لا يخضع لمبدأ الثواب والعقاب، لأنه لم يكن حرا، وبالتالي لا يستقيم العدل الإلهي نفسه. ولذلك فإن الإكراه من أي نوع هو مس بروح التعاليم والقيم المحمدية. إذن نحن أمام مفهوم عميق الدلالة لمبادئ الحرية في الإسلام. مؤدى ذلك أنه إذا غاب القهر والإكراه حينها تتجلى الإرادة الحرة الكريمة للإنسان، فضلا عن أن عزة المؤمن من عزة الله. قال تعالى: ولله العزة ولرسوله وللمؤمنين. والعزة مرتبطة بمنطق الحرية وليس بالإكراه، ومن لا يملك حريته فليس له من العزة شيء. ونعلم أن من نقاط القوة في الإسلام أنه دين الفطرة، والفطرة هي عقل الوجدان، وهي بطبيعتها مجبولة على حب الصفات الربانية السامية، حب الخير والعدل والحرية والجمال والكمال. ومن طبيعتها أيضا أنها لا تقبل الظلم أو الإكراه والقهر أو القبيح، ولا تتغذى إلا على المساواة والاحترام والقيم المثلى. الإيمان مسألة قلبية يغذيها العقل ويتغذى بها، لكن كلاهما أي القلب والعقل يخضعان لإيحاءات الفطرة، وما لا تقبله الفطرة لا يتقبله القلب ويرفضه العقل. وكما الإيمان والحرية كذلك العزة مرتبطة بفطرة المؤمن الحرة والفاعلة، لا بالفطرة المقموعة. والله يخاطب نبيه صلى الله عليه وسلم بقوله: أفأنت تكره الناس حتى يكونوا مؤمنين؟ وهذا يعني أنه يتوجب على الإنسان أن يملك إرادته الحرة ليقتنع عقليا ويسلم. وليس ثمة نص أكثر صراحة لحرية المعتقد من هذا النص القرآني التالي. قال الله تعالى: ولا تجادلوا أهل الكتاب إلا بالتي هي أحسن.
ثم يتوج تلك النصوص بقوله القاطع: وقل الحق من ربكم فمن شاء فليؤمن ومن شاء فليكفر. وكما سنرى، ستشهد المدينة المنورة ثورة إصلاحية نبوية لا سابق لها، ستشمل المفاهيم والفكر والثقافة، وستؤكد أن مسألة التعددية والتنوع والحرية مسألة مركزية في الإسلام، وسيجسدها الرسول الأكرم صلى الله عليه وسلم عمليا في مدينته الفاضلة. ويشهد التاريخ أن بيوت العبادة مثل الكنائس والبيع كأماكن مقدسة عند أصحابها يحترمها الإسلام، والدليل أنه لم تهدم أي كنيسة أو دار عبادة أو حتى بيت نار لا في العهد النبوي ولا في العهود اللاحقة. والآية الكريمة التي تقول: وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا، تستحق التأمل جيدا، لأن الباطل لا يزهق بالسيف وأدواته، بل بالعقل وأدواته، أي بالفكر والمنطق وبالجدال بالتي هي أحسن. والباطل بطبيعته لا يمكنه مواجهة الحق، مثل ما لا يمكن للظلام أن يبقى بعد طلوع الشمس.